اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك جميعا إن شاء الله. علينا وعليك يا حبيبي يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عيني عليك. ايوه الله ايه شيخ محمد ما شاء الله. خلص المكتوب مبين من عنوانه. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما. الله يا شيخ محمد. نعم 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 نعم. يعني الله من البداية كده، يعني من البداية. نعم يا محمد نعم. مهلك علينا. وقال الحمد لله. يا عيني. الحمد لله. الله الحمد لله. الله. مهلك. الله الله الله. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. الله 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 الله. يا عيني عليك. يا عيني عليك. الله الله الله. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. إن هذا لهو الفضل المبين. الله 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 الله. جل الصانع. شيخ محمد عجيب. جل الصانع. نعم. هدف هذا جول. جول هذا هدف. جل الصانع. الله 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 عليك. ما شاء الله. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. يا عيني. الله الله. نعم. الله. جل الصانع. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت الله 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 الله. ما شاء الله. قالت نملة. الله. نملة. قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده الله الله.
وهم لا يشعرون. نعم نعم نعم. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. الله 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 الله. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. الله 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 الله. نعم. وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. الله يا عيني يا عيني. الله عليك. الله الله الله. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه الله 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 عليك. أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. الله الله الله. جل نعم. الصانع. فمكث غير بعيد. يا عيني يا عيني. فمكث غير بعيد. الله الله. فمكث غير بعيد. الله. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ الله الله الله. يا عيني. نعم. فمكث غير بعيد. كمان فمكث غير بعيد. الله. يا عيني يا عيني. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ. الله. وجئتك من سبأ بنبأ. وجئتك من سبأ بنبأ. الله. وجئتك من سبأ الله. بنبأ. الله. الله. وجئتك من سبأ بنبأ
الله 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 الله. بارك الله شو الابداع، ما شاء الله ما شاء الله جميل. ما شاء الله عليك. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. خب محمد آقای بهرامی عزیز، قاری درجه 1، قبل از اینکه هر حرفی بزنیم و گفتگو کنیم محمد آقا برامون بخونن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خير الأسماء. يا رب. إنا كل شيء خلقناه بقدر. يا سلام، سلم. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. يا رب، يا الله، يا الله. أيوة أيوة أيوة. يا سلام، سلم. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستقر. الله الله. نعم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق. الله الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر الرحمن. يا رحمن. الله الله الله. يا رحمن، يا رحمن. يا سلام، سلم. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله ما شاء الله. يا عيني يا عيني يا عيني. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله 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 الله. ما شاء الله.